شكرا. اهلا وسهلا فيكم جميعا. السادة الحضور الكرام، معالي الوزير اسعد حردان ممثلا بعميد العمل الدكتور كمال النابلسي المحترم، سعادة رئيس ديوان المحاسبة اللبنانية القاضي عمي رمضان المحترم، سعادة السفيرة الدولية غرازيلا سيد، ممثلو الهيئات الوزارية والنقابات العمالية المختلفة، رؤساء الشركات، الموظفون الكرام، مدراء الأقسام المحترمين، السادة وسائل الإعلام الزميلة الناقلة والمتابعة لهذا الحدث. بداية اسمحوا لي أن أبدأ بالشكر والتقدير الكبير لوزارة الثقافة اللبنانية ولهذا الطرح الثقافي الكبير قصر اليونسكو، إدارة وموظفين، على كل ما أظهروه من تعاون وتجاوب مع التعاون والتجاوب الغير مسبوقين، وهم صراحة طالما اعتادوا على خدمة الشأن العام وعلى خدمة الثقافة وكانوا عنوانا له. سقف لوزارة الثقافة لأصل الناس. منذ دخولها هذا الميدان، ميدان العمل، استطاعت شركة ميراكلي أن تحجز لنفسها مكانة واضحة ومرموقة على خارطة سوق العمل اللبناني في مجالي الاستشارات وإدارة الأعمال والتدريب المهني، حتى أصبحت لاحقا شركة رائدة يسجل لها إنجازات عملية عدة، موقعة حملت توقيع أهم الشركات اللبنانية والعربية ومؤخرا الشركات العالمية. نحن بصراحة كلبنانيين وفي الوقت الذي نفتخر فيه بهويتنا اللبنانية وبفريق عملنا اللبناني، إلا أننا من حقنا أن نعتز أيضا بالسبق المهني الذي حققناه أو السبق العملي الذي حققناه بدمج هوية الشركة لتصبح سويسرية المنشأ، فهي اليوم مزيج من هذا المستوى المتقدم الأوروبي والسويسري بإدارة وخبرات وطاقات أفراد لبنانيين لبنانيين ولخدمة مجتمع العمل اللبناني والعربي في آن. حقيقة القول، هذا النجاح ما كان ليتحقق لولا عدة عوامل رئيسية وأساسية ساهمت في نشر ثقافة ميراكلي في مجتمع العمل اللبناني، أهمها تواجد أناس فريق عمل موظفون من طبيعة فكرية خاصة مؤمنة بالعمل الجماعي مقدسة لأحكام المهنة وقواعدها، واستطاعت أن تجعل من خبراتها العملية والمهنية سبيلا لكل متلقي من دون منا ومن دون أن تبخل. أيضا إحدى أهم أسباب النجاح هي بصراحة أنتم الشركات التي وثقت بميراكلي خلال السنوات الماضية، تعاملت معنا، وثقت بخبراتنا وآمنت بمبادئنا، فكانت عنوانا أساسيا في هذا النجاح ومساهمة معنا بشكل أو بآخر. لذلك أعود وأكرر شكري لكل المتواجدين هنا بيننا، ولئن كان قد سقط سهوا أي من الأسماء فإن معاني هذه المناسبة الرائعة بالتأكيد لن تسقط عن البال. تاركا الحديث لزميلي المدير التنفيذي في الشركة نعيم الزين.